بإمكاننا القتال والجهاد على أرضنا. هذه أرضنا، نحن ولدنا فيها وعشنا فيها وسنبقى فيها ونموت وندفن في هذه الأرض. وأنتم يا من قتلتم شعبي ستخرجون أذلاء من هذه الأرض. أنتم أيها النظام أوهن من بيت العنكبوت، أوهن من بيت العنكبوت. أنتم لستم بشجاعتنا، نحن أشجع منكم، لأننا نستمد شجاعتنا من محمد وآل محمد، نستمد شجاعتنا من القرآن. نحن مؤمنين بالله، لن يرهبنا بعد اليوم ما تصنعون، وسنقاومكم، والأيام القادمة ستثبت بأننا قادرين على أن نقف في سوح القتال، لأننا أكفاء أشداء صامدين محتسبين أمرنا لله. وسنصمد في معركتنا، هذه معركة الكرامة، هذه معركة الإباء، هذه معركة الشجاعة. ولنثبت الآن يا شعب البحرين، فلتثبت إيمانك بالله.